السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. واش راكم البنات؟ نتمنى تكونوا بخير ومتهنيين يا رب. جبت لكم اليوم موديلات هايلين تاع كتان، قنادر تاع الدار، مناسبات، دخلوا للترند، نتمنى يعجبوكم. شوفوا الموديل هذا هايل fluffy brun simple، une robe من الفوق جاية بالعقاش، هابط شبشوبه منا في النص، les manches عادي simple. شوفوا لي الموديل هذا البنات دخل الترند. شوفوا هذاك الدونتيل هايل، هذا جاي في les manches. ال modèle هذا ثاني البنات حتى هو دخل الترند، نتاع les manches تاع l'organza. كيما قلت لكم من قبل، les manches تاع l'organza دخلت في القماش، السنة بزاف كيما في الشتا دخلت في القطيفه. الموديل هذا ثاني تاع ال col حتى هو دخل الترند نتاع البنات، une robe. ال col هذا يتشرى عادي ويتلصق. شوفوا لي الموديل هذا هايل بنوتي. الموديل هذا ثاني simple. البنات ما تنساوش تشتركوا في القناة باش يوصلكم مني ديما جديد، ونحط لكم ديما الترند وديما tendance تاع les modèles. شوفوا الموديل هذا ثاني حتى هو راه ترند حاليا، راه ترند، كاين حتى في ال uni هنا في ال fleuri. شوفوا هايل جاي بلاستيك من الفوق simple يهبل. هذا style النمري، هذا في القماش نمري. البنات، المشكل ماش في les modèles. كاينه وحده تقول لك انايا خيط الموديل هذا بصح ما خرجش عليا، وكاينه وحده تخيطو يجيها هايل. حابة نقول لكم نصيحة البنات، الموديل ماشي المشكل في الموديل، وانما المشكل في اختيارك اللون اللي يخرج على البشرة تاعك. البنات ديما كي تشريو القماش شريو اللون اللي يخرج على البشرة تاعكم، واي موديل تخيطوه راح يخرج عليكم اكيد. خيروا كي مثلا وحده بيضاء، اللون الالوان الغامقه اللي تخرج على بشرتها اكيد، ووحده خمريه اكيد الالوان الفاتحة، وانتي تعرفي نفسك وين اللون اللي يخرج عليك البنات. لذلك المشكل كما قلت لكم ماهيش في les modèles. خيري الموديل اللي تبغيه، اكيد كاين اذواق، خيري الموديل اللي تبغيه، بصح ننصحك انك تخيري معاه القماش ولا اللون اللي يخرج على البشرة تاعك. شوفوا لي الموديل هذا البنات هايل حتى هو simple galon. شوفوا هذا بالدانتيل على الرقبة. les manches هذو حتى هما دخلوا trend، les manches اللي مفتوحين من الفوق، هذا بالدانتيل ثاني. الموديل هذا حتى هو خرج ترند السنة، نص زي ونص زي. هذه ثاني بالفولارة فوق الراس، هذا simple البنات. هذا موديل قبايلي هايل، هذا خرج العام اللي فات، موديل قديم شوية. شوفوا الموديل هذا ثاني هايل. شوفوا لي هذا بالدانتيل حتى هو يجي large. هذا ثاني دخل ترند، هذا اللي شفتو قبيلة فات الموديل تاعو، هنا هو ملبوس. هذا ثاني البنات بالدانتيل، هذا الموديل. شوفوا لي هذا ثاني الموديل هذا البنات حتى هو دخل ترند، هذا اللي عنده فتحة في les manches كامل هايلين. même هذا البنات حتى هو تاع البابيونا من القدام في الرقبة وب l'organza على les manches، حتى هو دخل ترند. كامل les modèles اللي جبتهم لكم المرة هذه نصهم هايلين، اخرين فيهم ترند اخرين لا لا. البنات نتمنى تكملوا الفيديو كامل، لانه كل موديل زي وكل موديل اكيد ماهوش كيما اللي قبلو. نتمنى تكملوه كامل، باش تلقاي الموديل اللي يعجبك. لما لقيتيهش في الاول تلقايه ان شاء الله في الفيديو في الاخير. ونخليكم تكملوا الفيديو والفرصة أخرى البنات ما تنساوش تشتركوا في الفيديو. وتبارطاجيوه وتدعموني ب j'aime وتفعيل الجرس باش يوصلكم ديما مني جديد. وفي امان الله، الفيديو اخر ان شاء الله، bye bye.